السلام ورحمة الله الإخوان. بعيدا عن كرة القدم الإخوان، بلا شك كلشي شاف هذا الفيديو ديال هذا السيد هذا اللي ضرب خونا بزرواطة وطيحو كهو. الإخوان لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. صراحة قال بعد خطرات الشيطان ملي كيدخل الإنسان صافي كيدير الضباب على عينه. بحال دابا شناء بين جوج ديال الناس، هبط السيد الشيفور من الرموك ديالو الكاميو ديالو، الآخر هز الزرواطة شدها بحال الشدة ديال البيسبول غادي يضرب شي كورة عطاها الجمجومة. السيد مشى للإنعاش، تيقولوا راه باقي عايش ولكن راه في الخطر. نسأل الله عز وجل أن يعجل بشفائه. ولكن الإخوان المغزى من هذا الشيء هذا هو الغضب. راه حنا تنسوقوا تنشوفوا بزاف د الحوايج ولكن تتغمض عينيك. بنادم يتعصب يتعصب، دير اللي بيدك غير هاك يطفى، تقول لي اسمح لي راه عاديه. حتى الزرواطه صاحبي ضرب السيده، صاحبي عنده وليدات وربما عنده شي كيجري عليها مريضه، وربما عنده ايتام في الدار ما عرفتش شنو عنده. انت اللي ضارب زرواطه نيت، ما فكرتيش في دوك الوليدات وما فكرتيش في ديك المراه ودوك العائله والخوت اللي كيتسناو فيك. شديتي السيد ضربتيه بزرواطه طيحتيها، انت دابا دبرتي في واحد 20 عام ولا شو 25 عام ولا مؤبد الله اعلم مشيتي فيها. محاوله قتل هذه مشيتي فيها هكاك باطل. علاش الانسان خاصو يتحكم في الغضب ديالو؟ النبي عليه الصلاه والسلام قال لنا في الحديث المؤمن هو اللي كيتكاس على النفس ديالو عند الغضب، الكيس عند الغضب. يعني هذاك اللي القوي عند الغضب. يعني الانسان اللي خاصو يكون قوي هو اللي كيتملك النفس ديالو، الشعور ديالو، الاحاسيس ديالو هو في الغضب. والنبي عليه الصلاه والسلام كان جا عند واحد الاعرابي وواحد الصحابي كان يقول لي اوصيني يا رسول الله، تقول لي لا تغضب. قال لي اوصيني يا رسول الله، قال لي لا تغضب. اوصيني يا رسول الله 3 خطرات قال لي لا تغضب، لان الغضب كيجيب غير المصائب والكوارث. الاخوان على العموم الإخوان، الرساله والمغزى من هذا الفيديو هذا والدرس اللي خاصنا نستوعبوه هو الانسان من يكون صايق ولا يكون مضغوط ولا يكون عنده مشاكل في الخدمه في الدار في اي حاجه، يحاول يتملك الاعصاب ديالو والشعور ديالو ويفكر ويدير بعينيه. راه كاين عنده والدين تيجري عليهم، عنده خوت، عنده زوجه، عنده اولاد، عنده حباب كيتسناو فيه، عنده بزاف د الحوايج. راه ان في واحد اللحظه راه كتولي يا غادي للقبر يا غادي للحبس بواحد المده والجا ما يفكها لك. يعني الانسان خاصو يمتلك الغضب ديالو. راه ماشي اي واحد غضب يهز كريك ولا يهز كروازي ولا يهز بينسا ولا يهز جعبه ويتم هابط. راه ماشي حنا في القرنه، راه ما يمكنش. او واحد دابا في الخطر وواحد دابا في الحبس، شكون دابا الضحيه؟ شكون هما دوك العائله والوليدات والمراه؟ كتلقى واحد كيجري على عائله على قده، او في لحظه هو ناعس في السبيطار في الانعاش، الاخر هو في الحبس حتى هو هاز عائله. شوف الشيطان سبحان الله العظيم ملي كيبدا ينزغ ما بين جوج المؤمنين، شوف كيف يوصلهم. الشيطان تلقاه فرحان دابا. علاش؟ او واحد صيفطو للحبس او واحد صيفطو للانعاش، واش غيعيش ولا ما غيعيش؟ شوف دابا سبحان الله العظيم، شوف الغضب فين كيوصل. لا اله الله الاخوان وصافي. نتمنى الله سبحانه وتعالى يعجل بالشفاء ديال هذه المصابه. نسال الله عز وجل ان يعجل بشفائهم وتكون عنده حتى شي حاجه ان شاء الله ويرجع للاهل ديالو سالم. وهذا الشخص اللي دار هذا الفعل هذا نتمنى من السلطات على ان تعطيه العقوبات اللي يستاهل، لانه قام محاوله قتل. هذه كتسمى محاوله قتل الاخوان. ونتمنى تكون ليه درس من بعد ما يدوز هذه المده هذه ويعرف على انه دار واحد الغلط اللي هو كبير بزاف. تحياتي الاخوان والسلام عليكم ورحمه الله.